وغادي نكملوا الفيديو. السؤال الثاني calculer le ce détail près débourser sec du béton armé. دونك هذا هو ce détail près ديال الطابلو ديالو هو هذا. غنستعملوا الماتيريال، نستعملوا الكوفراج والاسي والبيطون، يعني بيطون ارمي. والمان دوفر نستعملوا اللي يخدم لنا هاد الكوفراج ولا يخدم لنا لاسي ولا يخدم لنا البيطوناج. هما الكوفراج، فيراياج، البيطوناج. دونك هاد الكوفراج عندنا بالمتر كاري اللي هو ديجا حسبناه بالمتر كاري، وتا لو بري ديالو متر كاري. لاسي لو بري ديالو باش بالطون، هنا هو لاسي ها هو طون. دونك ها هو لينيتي حطيت لي طون. بيطون متر كيب حسبناه هادي متر كيب. انا الكوفراج والفيراياج البيطوناج غيخدموا لنا بالساعه، ساعه لو بري بار اور. دونك هنا نديرو ساعه. دونك الكوفراج اللي خدمناه 400.9 ديالاش؟ ديال 100 بودر. 100 بودر شحال فيه ديال البيطون؟ شحال فيه ها هو البيطون 42. دونك انا خصني ندير 1 متر كيب، يعني كنحسب ديال توجور ديال 1 متر كيب دو بيطون. سو ديتاي بري دو 1 متر كيب دو بيطون ارمي. هاهي كتبتها دابا. دونك انا دابا عندي شنو قلنا 42 متر كيب بيطون. متر كيب 0.00 متر كيب. دابا غنستعمل غير العلاقة الثلاثية فيها 409 متر كاري. دونك انا في 1 متر كيب شحال خاصني من متر كاري؟ دونك غندير 400 اكس ايكال 409 مقسومة على 42. 409 مقسومة على 42 9.73. 9.73 وراها 8 يعني المجري 9.74 متر كاري. دونك 1 متر كيب ديال البيطون غنستعمل فيه 9.74 هما هاد. دابا غادي ندوزو نفس الشيء لاسي. لاسي شحال عندنا؟ المهم نديرو تا هو ديال البيطون 42 متر كيب شحال فيه؟ ها هو لاسي فيه 4.47 طن. 4.47 طن. دونك 1 متر كيب شحال فيه من طن؟ يعني اكس ايكال 4.47 على 42. هذا هو اللي كيتسمى لو غاسيو. 4.47 مقسومة على 42 0.106 طن. فاش؟ في المتر كيب. هنا في المتر كيب. دونك حنا لقينا دابا لاسي ولقينا شنو مازال البيطون. البيطون 1 متر كيب، يعني تنخدمو 1 متر كيب ديال البيطون تاعنا. دونك هما لقينا، ولكن منساوش لي بيرت ها هما عطينا هنا. الكوفراج 2%. دونك 2%. حنا شحال لقينا الكوفراج؟ 3.74. علاش غنقسموها؟ راه ديجا قلت لكم في ليكزيرسيس الاول نقسموها على 0.98، يعني 1 ناقص 0.02. انا هنا غنحسب عندي الكوفراج 9.74 مقسوم على 0.98. ندوزو لاسي. لاسي شحال فيه؟ 0.106. هاهي 0.106 طن. 0.106 لي بيرت 5%، يعني 0.95. ندوزو للبيطون. البيطون عندنا 1 متر كيب. 1 متر كيب نقسم على لي بيرت شحال؟ 6%، يعني 0.94. دونك غنحسبو هادشي ونحطوه هنايا. 9.74
مقسومة 0.98. 9.93 هي 9.94. 9.94. نزو لاسي 0.106 مقسومة على 0.95 هي 0.111 اللي هي 0.112. الماجوراسيون عندنا 5. الرقم الرابع هو 5. والبيطون واحد مقسومة على 0.94. 1.064. هادي راها واحد. هنا الكوفراج تا هو نديرو الكونتيتي ديالو. شو دقة الكوفراج شحال عندنا 0.10 تسوي على المتر كاري. هذا سبب، ولكن انا في هاد المتر كيب ديال البيطون ارمي شحال غنستعمل من متر كاري ديال الكوفراج؟ غنستعمل 9.94. دونك هاد 0.10 غنضربها في 9.94. غنجي هنا نحط هنا 0.10 في 9.94. نفس الشيء الفرايج شحال 22 ساعة الطن. انا شحال عندي 0.112 طن. دونك 22 في 0.112. البيطوناج عندي جوج سوايع المتر كيب. انا شحال من المتر كيب عندي 1.64 يعني جوج في 0.1.046. دونك مفهوم هادي. يعني انا كنت مثلا هنا ما عنديش لي البيطون كانت عندي 1 متر كاري يعني. المهم بلا ما نعقدو هادشي اللي خصو يدار. يعني هنا ها شحال تستعمل ديال البيطون وعاطيك مثلا جوج سوايع في 1 متر كيب، ولكن انت عندك ماشي 1 متر كيب غتستعمل في هذاك، غتستعمل 1.06 يعني خصك تضربها في هادي. هذاك الشيء هو اللي غادي نحطو هنايا 0.10 في 9.94 هي غنديرو 0.94 هي كو 0.99. 0.99. الفراياج 22 في 0.112 هي 2.46. البيطوناج 2 في 1.064. 2.092 هي 9 صافي. دونك دابا نحطو البري ديالو. الكوفراج شحال؟ ها هو الكوفراج فين هو؟ ها هو 6 درهم متر كاري. دونك الكوفراج عندنا 6 دراهم. لاسي شحال عندي؟ لاسي 1100. البيطون ديجا حسبناه، ها هو اللي حسبناه هنا 552.25. 552.25. كوفراج هذاك اللي يخدم لنا شحال؟ يخدموا لنا كاملين. هاي الماندوفر كلهم يخدموا لنا 25 درهم. دونك هذا 25 دونك هنا نضرب هذه الفائدة ونحط الماتيريال. هذه فائدة نحط الماندوفر. 9.94 في 6 هي 59.64. 0.112 في 112 في 1100 عطنا 123.2. البيطون 1.046 في 552.25. يمكننا نلغيناه. عطني 577.65.
غندوزو الماندوفر كوفراج. شحال 0.99 غيخدم لينا 25 درهم، هي 24.75. ندوزو الفراياج غيخدم لنا 2 كونتيتي 2.46 25 درهم الساعة، منه 61.50. البيطوناج غيخدم لنا 2.09 كونتيتي في المساحة، غنضربوها في 25 عطينا 52.25. هاد البيطوناج شحال قلنا خدمنا 2 سوايع للمتر كيب. شحال هادني؟ هادي 2 هادي عطاتني هادي الصفر. دونك دابا غنجمع هاد الماتيريو هنا غنحطهم في ديتاي سو ديبورسي سيك بارتيال هنا ديال الماتيريو، هنا ديال الماندوفر، ونجمع هنا الطوطال ديالهم. دونك غندير 59.46 زائد 123.20 زائد 577.65 59.64 زائد 123.20 زائد 577.65. ويلي 95.64 زائد 123.20 زائد 577.65 796.49. ونجمع ديال الماندوفر 24.75 زائد 61.50 زائد 52.25 138.5. نجمع هادي مع هادي زائد 796.49 934.99 درهم. يعني ان متر كيب ديال البيطون ارمي عرفت شحال غيتخدم لينا. دونك دابا سالينا السؤال الثاني. دونك دابا غادي ندوزو للسؤال الثالث اللي فيه كالكيلي الفري شونتي، لو بري دو روفيير، لو كوفيسيون دو فونت، لو بري دو فونت. المهم هاد الفيديو هذا راه شد ليا عاوتاني الوقت، غادي نحبس حد لهنا وغنشرح التمرين الثالث والرابع في فيديو واحد ان شاء الله. شكرا على المشاهدة. بون غادي نكمل ليكزارسيس. وقعنا في السؤال 3 و 4. السؤال 3 كالكيلي لو فري دو شونتي، لو بري دو روفيان، لو كوفيسيون دو فونت كا اي لو بري دو فونت. كالكيلي فري دو شونتي. فري دو شونتي هو ديجا عطينا هي 11% ديال ديبوسي سيك. دونك فري دو شونتي ايكال 11% ديال ديبوسي سيك، يعني ايكال 0.11 في الديبورسي سيك ديال البيطون ارمي، يعني هاد 934.93 934.93 ايكال 0.11 في 934.93 302.84 لا بري دو شونتي. غندوزو دابا لو بري دو روفيان، لو كو دو روفيان اللي هو سي ار. سي ار عندنا شنو هو؟ كو دو برودكسيون، كو دو برودكسيون زائد فري جينيرال. فري جينيرال هو ديجا عندنا، ولكن كو دو برودكسيون ما عندناش. دونك غنكالكيلي كو دو برودكسيون. كو دو برودكسيون شنو هو؟ هو فري شونتي زائد ديبورسي سيك. فري شونتي هو حسبتو هو هذا 2.85 زائد
ألف وجوج فاصلة خمسة وثمانين نزيدو عليها 934.99. شحال غتبقينا؟ 934.99 زائد 102.85 تعطينا 1037.84. Donc coût de revient égal شنو coût de production هي 1037.84 زائد فري جينيرو هي 0.18% من بري دو فونت. دونك خصني نكالكيلي بري دو فونت. بري دو فونت égal هي coût de revient plus bénéfice salarial. coût de revient شنو هو coût de revient هو هذا ها هو 1037.84 زائد 0.18 PV زائد bénéfice اريا هي 6% دو PV يعني 0.06 PV prix de vente égal PV 1037.84 زائد هذه زائد هذه شحال هي 0.24 PV. donc PV ناقص 0.24 PV égal 1037.84. donc PV عامل لي واحد ناقص 0.24 égal 3.84 يعني PV égal 1037.84 مقسومة على واحد ناقص 0.24 هي 0.76. ألف وثلاثمية 1365.58 درهم. donc coût de revient égal 1037 اللي هي هذا نعوض دابا فاصلة 84 زائد 0.18 في PV واحد 6.85 égal 0.18 في 1365.58 égal نزيدو عليها 1037.84 égal تعطيني 1283.64 درهم. coût de revient نحسبو دابا coefficient de vente K égal PV على ديبورسي سيك prix de vente شحال 1365.58 هذا على ديبورسي سيك 900 ديجا حسبنا 934.99 1365.85 مقسومة على 934.95 1.460 دي كا ديما خاصها تكون ما فايتاش لنا ما تدخلش نقل من واحد وما تدخلش لنا بحال هكا فايتة جوج يعني 1.3 300 1.400 1.500 حسبنا هكا. دابا نحسبو PV بري دو PV إيكال كا ديبورسي سير يعني راه PV هي راه تعطينا هادي وصافي PV كا
1.460 في ديفوسي 934.95. 1.460 زائد في في 934.95. عطاتنا هادي في النيت. هذا عطاتني 1365.0 1365.03. علاش؟ لان هاد 58 مشات لنا غير في الماجوراسيون، يعني تلقاو الماجوري والنقص وهداك الشيء فاش حسبنا دابا هنا كنا تنخدموا بهداك الشيء اللي تيخرج لنا اكزاكت، كانت تعطينا هنا نفسها النيت. هنا شنا راه ديجا فهاد 1000 هنا راه ديجا ماجوريناه، وغتبقى غادي راه بزاف د الحوايج اللي ماجوريناهم. كون خدمنا بداك الشيء اللي تيعطينا كالكولاتريس كانت تخرج لنا هاد الريزلت هذا. دونك بي في ايكال 1365.03. وهنا اصلا راه ما كملناش عاوتاني، يعني الا خدمنا بداك الشيء اللي تيخرج لينا كالكولاتريس غتخرج لنا هذه نفس هذيك اللي غادي تكون هنا. دونك حسبنا بي في. دابا ندوزو للسؤال 4. لي كالكولي لو دوفي استيماتيف دو 100 بوطو. انا نحبس الفيديو باش نرسم الشيمه، نرسم الطابلو. دونك راسيت الجدول الطابلو. ديزينياسيون غنحسبو بيطون ارمي. بيطون ارمي. لينيتي متر كيب. لا كونتيتي غنديرو ديال اللي حسبنا ديال البيطون. شحال كنا حسبنا 42. هاي 42 البوين 42 متر كيب. 42. لو بري دوفون هو هذا 1365.03. المونطون غندير هادي في هادي ونحطها 42 في 1365.03. عطينا 57,331.26. هنا عطينا تيفيا 20%. تيفيا 20%. 20% مناش من ديال هذا 20% ديال هذا. دونك غندير هادي اللي هنا غنضربها 0.2، يعني 20 نقسم على 100 عطاتني 11,000 فاصلة 466.25. دابا غندير هادي نزيد عليها هادي مفهومة. تي سي تو تاكس كومبري، يعني 57,331.26 نزيد عليها 11,466.25. حطينا 68.80 نقول. عطاتني سادنا المهم انا اعتذر عطاتني 68,797.51 درهم. هي هادي. دونك البيطون ارمي ديال هاديك 100 بودر ها شحال غتقام لي 6,160,700 درهم 14,000 ويا المهم قريبة ل7 المليون. هكذا غادي نكونو انهينا التمرين ديالنا. المهم انا هادي دابا اللي زمنت هادي المهم ما تدوخوش فيها، لان انا قلت لكم كنا خدمنا بلي شيفر كاملين اللي تيكونوا منفصله كانت تعطينا نفس الريزلت. هذا بحال دابا انا نعاود هادي في هادي دابا نعاود 1356.85 مقسومة على 934.95
1.64 يعني الا خدمت بهادو كاملين هنا بعد خاصها تكون 1 لان هنا 5 هي المرتبه فاصله ماشي مشكل. المهم كون خدمت هاد الارقام كاملين اللي هنا فاش كنت غادي نضربها في هذه كانت تعطيني هذه نيشان صافي مفهومه دابا هاد القضيه. دونك نتمنى ان هنا الماجوري واحد هنا خاصها تكون 1 باش نمشيو مريقلين تحت. هذه غنضربوها فيها 1 باش ما تجيناش قل من هذه تجينا اكثر من هذه شويه ميمكنش تهبط. 1.461 في 934.95 عطاتني 1395.96 إلى 96. حتى هنا نفس الشيء غتصحح هذه. المهم نصحو لا صافي ماشي مشكل. المهم غتصحح هنايا تجي 96 هذه في هذه تحطها هنا والتي في ديالها. المهم نفس القضيه. هذا هو سالينا الفيديو هكذا نكون ساليناه. المهم كاينين اكزرسيس وحدين اخرين ما تنساوش الاعجاب ديالكم اللي هما ها هو واحد اللي هو هذا راه عندنا الشكل هذا زوين تا هو التمرين هذا على كونتيني ديالو يعني فيه شي بحال شي بيج. وكاين واحد ها هو هذا فن هذا كاع ها هو هنا عاطينك لا الديتاي ديال لابوتر كامل تحسب لي الماتيريال وكلشي. مازال عندي غير واحد الاشكال ديال هنايا ما عرفتش شنو اللي كاين في بلاصه هاد الطون انيتير يعني هادي بحال. المهم ملي كنت غادي نخدمو غنحاول بانني ايفيتي هادي نحيد كاع داك الجدول اللي غيكون هنا. دابا هنا كاين شي حاجه غنخدم داكشي عادي. المهم ان شاء الله دابا نخدمو هاد ليكزيرسيس جوج. متنساوش ديروا ابوني وشكرا على المشاهده وما تنساوش الدعوات ديالكم وبالتوفيق.